المشكلة اللي كاينه في هذا النظام الطيبات، قال لك حتى الدجاج حتى هو ممنوع والبيض ممنوع، كلشي ممنوع. ولكن الحمد لله الدجاج رخيص هاد الايامات، رخيص 240 باش لقيته. هاو قال لك نظام الطيبات 240 باش لقيت انا هاد الدجاج هذا، شفتوه 12 درهم باش لقيته. الحمد لله هاد نظام الطيبات هذا رخص لينا الدجاج. شوف الحمد لله الاخوان 12 درهم، شوف 12 درهم اللي دايرها، شوف 12 درهم، من 18 درهم ومن 20 درهم ومن 30 درهم وصل دابا 12 درهم هاد الدجاج هذا. شوف عرفتي على اكله بغيت نقاد لكم اليوم، غتشاهدوها بعينيكم، بتشاهدوها بعينيكم اليوم. هاد الاكلة اللي بغيت نقاد رخيصة وزينه. الدجاجة دايرة 12 درهم، 12 درهم باش شريت هاد الفروج هذا، فروج على قدو شريتو ب 29 درهم، غادية 3 كيلو فيه، غادية 3 كيلو. هاي شفتوه، شوفوا اللهم بارك هذا الفروج هذا، شوفوا شحال الخير فيه. شوف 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 اللهم بارك، شوف شوف اللهم بارك اصاحبي. شوف شوف هادشي كامل اللي كتشوف فيه ب 29 درهم، هاد اللحيمات كاملين اللي كتشوف فيهم ب 29 درهم. شوف اللهم بارك، ها 29 درهم. الله فين عمرك كليتي انت بحال هاد اللحم هذا ب 29 درهم؟ هاد العرام ديال الدجاج ب 29. وريني كون ما كانش هاد نظام الطيبات، سير اودي ليه خطي لنا نظام الطيبات. شوف ها نظام الطيبات، سمعتي؟ هاي 29 درهم، شتيها؟ شوف فيه الكبده، فيه كلشي. ها قال لك اسيدي نظام الطيبات منع عنا الدجاج، قال لك ومنع عنا البيض. ما عرفتش بينا ناكلو حنايا، باش بينا نعيشو حنا؟ والدينا باش عاشوا في نظركم؟ والدينا باش عاشوا حنايا؟ ها الناس اللونين باش عاشوا؟ يجي دابا هذا ويقول لنا الدجاج من الممنوعات. ها هي انا فرحان دابا، شوف انا فرحان، ها هي شوف انا فرحان ملي وصل الدجاج 12 درهم، انا فرحان. ها هي 12 درهم هذه، شوف كاملة ديال الدجاج، شوف ها هي في نظركم كاملة ديال الدجاج، شوف عامرة بالدجاج. شوف هاي هادي شريتها ب 29 درهم، 580 ريال. شفتوها؟ ملي غادي نحضرها قدامكم غادي تشوفوا كيف طيبها. شوف شوف اسيدي من ندير فيها مليحة، شتيها مليحة. شوف هادو هما المكونات، بساط وبطلع مليحة. شوف شوية الزيت، هاي شوف هاي شوية الزيت، هاي شتيها كندير فوق شوية الزيت، شتيها بحال هكا. ها الدجاج والماء والمليحه وشوية الزيت، شتي هادشي واش بغيت نطيب لكم هاد الدجاج اليوم. ها انتم سيدي قال لك اسيدي الدجاج ممنوع. شكون اللي قال لك ممنوع؟ حنا والدينا باش عاشوا، دخلت عليكم بالله والدينا باش عاشوا. كل واحد تيقول لي الدجاج ممنوع والبيض ممنوع. الله يا صاحبي ما عندكم عقل بالله. انا ملي غادي طيب انا نوريها لكم كي صدقات هي طاب. شفتوها؟ شوف كي طلعت، شوف تيقول لك ممنوعات. دخلت عليك بالله واش الدجاج هذا من الممنوعات؟ شوف تيقول لك ممنوع ممنوع. شوف شو الدجاج رخيص 29 درهم باش شريت هاد الفروج هذا. ها الوجبة مليحة، شوف شو كي تطلعها، شفتها؟ كنشدو هاد الدجاج هذا كنفرتكوه بحال هكا، شوف شتيه تيطلع مليح. ها كتفرتك هاد الدجاج بحال هكا، شتيه مزيان. الدجاج رخيص، مانعين عندنا البيض ومانعين عندنا الدجاج. وهاد الدجاج هذا شكون اللي بياكلو؟ دخلت عليكم بالله الا ما جاوبوني، هاد الدجاج هذا في نظركم شكون اللي بياكل هاد الدجاج؟ شكون اللي بياكل هاد الكبده هادي ديال الدجاج هادي؟ شكون اللي بياكلها؟ شكون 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 في نظركم بياكل هاد الكبده هادي؟ شكون؟ ها انت شكون اللي بياكل هاد الدجاج هذا؟ هاد الصدر هذا، هذا راه الصدر ديال الدجاج، شكون اللي بياكلو؟ قولوا لي شكون اللي بياكلو. يا شتا كي طلعت، شوف طلعت مليحة. زيد كنفرتكو بحال هكا، شتوه كنفرتكو بحال هكا وكياكلو المش. ها هو شتوه، ها انتم شتوه، ها شتيه شتيه تنفرتكو ليه بحال هكا وتياكلها. شتيه كيجي مليح، شتيه شتي كي تيجي مليح سبحان الله العظيم. هاد الدجاج هذا تيعجب المشاش. هذا كامل بنفرتكو دابا وبندير ليه بحال هكا وبنعطيه ليه، كنديرو في واحد السوبيره كنبدا نعطيه ليه مرة مرة، ها كيجي مليح مليح. هذا صحي للدجاج، صحي للمشاش، فهمتي؟ اللي عنده شي مشيش ولا شي حاجة، هاد الدجاج هذا مليح مليح صحي صحي ليهم. حيت تعرفوا نتوما هاد الايامات هذا الدجاج رخاص تنجيبو للمشاش، فهمتي؟ تنجيبو للمشاش حيت تيطيح ليا رخيص. حيت دابا هي الماكلة تاع المشاش دايرة 10 دراهم 9 دراهم، كل بشحال تيبيع. الكروكيت ديال 40 درهم، 48، 35، كل ماركة بشحال، فهمتي؟ دابا الدجاج حاليا رخيص. دابا هاد شوف هاد الكاميله هادي دابا كلها، شوف هاد الكاميله هادي طايحة هي ب 29 درهم، 580 ريال باش طايحة ليا هاد الكاميله هادي. ولا شديتها وفرتكتها وقديتها بحال هكا، قديتها بحال هكا، شفتوها؟ بس تياكل منها، يدير منها جوج وجبات. دابا هو في النهار هادي كدير ليه جوج وجبات، وحده دابا مع الغداء وحده بالليل بنعطيها ليه، جوج وجبات هادي عنده دابا. ايوا راه زين زين زين. ها المشاش خاصك تهلا فيهم.